السلام عليكم الشباب، معكم خالد. اليوم جيت نحكي لكم واحد القصه اللي وقعت لي انايا شخصيا. كنت صابيت بواحد البرود جنسي حاد، لدرجه انني بديت كنحس براسي بانني فقدت الفحوله ديالي وفقدت الرجوله ديالي، وبديت كنتصاب بالهستيريا والوسوسه. كيف ما كتعرفوا كلنا ان هذا الوضع هذا فهو حساس بزاف، وممكن ان يؤدي مولاه بزاف ديال النتائج اللي هي وخيمه وخايبه بزاف. جربت بزاف ديال السبل، استعملت بزاف ديال المنتوجات، ولكن بدون جدوى. حتى تلاقيت مع واحد الناس ونصحوني بواحد المنتوج اللي هو قدامكم. هذا المنتوج هذا كيف ما كتشوفوا اللي سميتو فيتولايز. هذا المنتوج هذا ديال واحد الشركه امريكيه، منتوج طبيعي 100%، ما عنده حتى شي تاثير على الصحه. مفيد، بالعكس فهو مفيد بزاف وصحي وغير مدمن وخالي من المواد الكيميائيه. كيف ما كتشوفوا هنايا، هاد العبوه هذه استعملتها ومازال ما كملتهاش. هادو هما الحبوب هادو.